انت جاهز؟ يلا تفضل على المسرح. هي كرسي معقول تكون كرستك من بعيد. اي اول وحده؟ خلينا نكتشف. يلا. مرحبا. ايه الاستراتيجي انك تكسب؟ الاستراتيجي بتاعتي هو ان انا اكسب قلب الاطفال، وان ان شاء الله هيختاروني دايما، وحناخد افضل الاصوات ونطلق افضل الاصوات. طب لو لقيت واحد طفل متردد ما بينك وما بين حد تاني تعمل ايه؟ بحس انه ما حدا حيختار حدا تاني اساسا، لكن انا متعود اربح بكل شيء. تعال نشوف وين بيوقفوا المشتركين. كان من شي 7 8 سنين احلم اني واقف هون. سبحان الله كيف ربك بيحقق الاحلام بطريقة ما بنتوقعها حتى. بس انا عندي مشكلة كبيرة. ايه؟ مش قادر اشتغل، كل يوم بقعد العب على الكرسي. بدك تفحص عليها. ما بعرف، في طاقة بالمحل كثير حلو. هدول الكراسي وقفوا عليها اهم واعظم الفنانين بالعالم العربي. رسالة هنا لل coaches التانيين. رح نختار اجمل الاصوات ونغلب المدربين التانيين، والرب يبارك بالجميع.